عضو المكتب التنفيذي للاتحاد الافريقي لكرة القدم الكابتن هاني ابو ريدة كان في استضافة الكابتن احمد شوبير الاعلام المصري طبعا على قنوات اون تايم سبورت، فقال له سؤال غريب قوي. ويعني انا عايز اقول لك كابتن هاني ابو ريدة حاول يفرفص من احمد شوبير، لكن للاسف الشديد صدمنا كلنا باجابته. السؤال كان بيقول ليه المغرب والجزائر ما تعاقبوش طالما الاثنين في وجه نظر الاتحاد الافريقي لكرة القدم الاثنين ما اخطاوش، واحد ما راحش لبطولة الشان والتاني ما سمحلوش اللي هو يدخل بطيارته الى الجزائر علشان يلعب المباراة. معنى كده ان الاثنين ما غلطوش، فمين اللي غلطان ومين الصح؟ طالما الاثنين ما غلطوش والاثنين ما تعاقبوش، يبقى ليه المنتخب المغربي ما سافرش الجزائر ولا لعب؟ وفي نفس الوقت هو كان بطل النسخة الماضية لبطولة الشان. والغريب في الامر كان يوم 12/1 كانت البعثة الرياضية للمنتخب المغربي لبطولة الشان كانت جاهزة في المطار مستنية الاذن من السلطات الجزائرية بفتح الاجواء علشان تخش الطيارة. وكان في نفس التوقيت دوت انفانتينو حضوره الى المملكة المغربية وشاف اللعيبة وهي قاعدة في المطار، طبعا كان جاي لقرعة كاس العالم للأندية. انا هقول لك اللي قاله يعني هاني ابو ريدة واللي فاجئنا كلنا، بس عايزك في البدايه تصلي على سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام، وتنزل دلوقتي حالا تحط اللايك المتين الفيديو واشترك في القناه فضلا وليس امرا لو اول مره تتابعنا. هاني ابو ريدة حاول يتهرب من السؤال بتاع احمد شوبير، لكن لما احمد شوبير ضغط عليه شويه رد عليه رد صادم. الرد بيقول ان المجموعه الاعلانيه اللي هي السبونسر اللي كانت من الاتحاد الافريقي متفق معاها مع البنود والعقود، في بعض الفلوس منها ما اندفعتش بسبب عدم تواجد المغرب في الجزائر يا بطل النسخه اللي فاتت. فالجزائر دفعت للاتحاد الافريقي لكره القدم 6 مليون دولار تعويضا عن المبلغ اللي نزل من السبونسر للاعلانات في بطوله الشان، وبالتالي فيما معناه اللي هي عوضت الكاف الخساره الكبيره جدا جدا بعدم تواجد منتخب المغرب في الجزائر. هل بقى ال6 مليون دولار دول مدفوعين كرشوه، ولا دولت زي ما السلطات الجزائريه قالت لك احنا هندعم الدول الافريقيه بمليار دولار؟ اكتب لي في الكومنتات رايك بصراحه في الكلام الخطير جدا جدا. هل هو بقى ان الاتحاد الجزائري لكرة القدم بقى بيسير اموره وبيخلص المشاكل والقضايا اللي عنده بالفلوس اللي تحت الترابيزه تحت بند الرشاوي؟ لو ما حطيتش لايك زعلان منك، واشترك في القناه وشير الفيديو. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.